السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ هذا اخر فيديو ان شاء الله فيه نيت اختي راه مشاو كيصاوبوا واحد الطويجين في الخلا وغادي نمشيو الغد ليه في الصباح. هذا فيديو درتو لكم ديال العشيه وديال الصباح. ايوا هذا هو البنات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وكنشكر الناس كاع اللي صيفطوا ليا وقالوا لي عطوا الطبيعه ديالكم زوينه. الطبيعه ديالكم زوينه وبلادكم زوينه، شكرا لكم بزاف. وكنشكر واحد السيده من مراكش ديما كتواصل معايا، كنشكرك اختي بزاف. وقلتي لي المشيشات راه متوحشوك، والله اختي لا توحشوني. هاد الفيديو دابا كنمونطي عندي في الدار، عرفتي راه جيت ما نقولش لكم اش داروا ليا. المهم البنات هانتوما شوفوا في الطبيعه في الخلف بلادنا هذه، ماشي في شي بلاصه. هنايا ديك راه بنت خويا وبنت اختي كيقطعوا في الخضره وداكشي، هما سبقوني عاد غادي نوصل عليهم. انا ما كنحضرش لهذا الشيء، هذاك الشيء علاش ما تصورتش. صافي هنا البنات هما كيديروا هذه في بلاد الوالده مسكينه، باركين كيطيبوا هادو الدراري ولاد اختي ولاد خويا راهم جايبين مساكن الماء وكيتعاقروا فرحانين. صافي هذه هنا راه اختي هي اللي كتنصب، راه كتصوب في الكانون. كنصوروا فيها، وصلت عليها بنت خويا درنا فيها البنات الخضره، جا فيه جلبان اللفت خيزو الفول، دارت كل شيء تما. والله البنات كتبقى غير هاد الذكرى هي اللي كتبقى زوينه. وصافي دازت واحد العطله زوينه ما نقولش لكم. دوزنا واحد السيمانه، واخا الوالده مسكينه بقات فيها الحال وبقات كتبكي، بقات فيا انا. وصافي البنات هنا راه صافي نصبوا وغادي نغطيو الطاجين. هنا راه طيبناه في هاد البلاصه، ولكن راه ما كليناش هنا. هبطنا غادي نهبطوا للبلاصه اللي فيها النوار وفيها الربيع اللي مصوره فيها انا، هي اللي هبطنا ليها. بنت خويا هنا راه كتزيد مسكينه في العافيه، تزيد العافيه. قالت لي يلا يا عمتي داك الصهد والشمس، ولكن زوينه الطبيعه. هنا اختي راه فرشات وغادي كتنعس، غتقول لي حضيتي الدراري انا غادي نعس شويه. انا البنات ما كنتيقش، ما كنقدرش نعس في الخلا، كنخاف شي حاجه تدخل ليا لودني ولا لفمي ها هو الطاجين البنات طاب، فرشنا الحصيره هنايا، راه مجموعين هنايا ولاد خويا وتبارك الله عليهم، وبنات ولاد اختي وبنتي وانا. ولكن راه واخا الطاجين كيبان لكم صغيره البنات راه كبير، كلينو وشاط. والله البنات لا كلينو وشاط تبارك الله. هنايا وصيفطت لينا مرت خويا الخبز سخون، خبزات الخبز وصيفطاتو لينا. هنا البنات الغد ليه صافي هذيك في الليل في العشيه الغد ليه البنات صافي. هنا بديت كنرطب في دوك المانط، اختي مشات هي ووليداتها وصلها خويا وبقيت انا هنا. غادي نحبس ولاد خويا سعد وهبه، غادي نشطفوا على هاد المانط هنايا. صافي البنات شتي هنا حنا عندنا البونبه ديال الماء، صافي غادي نشتف انايا هنايا. غادي نبدا نحيد داكشي اللي نقي واللي قاصح غنعطيه غير لولد خويا مسكين تبارك الله عليه. ما نقولش لكم صبنا كلشي الفراش اللي كنا نتفرشوا، لا انا لا ولاد خويا لا. هنا راه في العشيه غادي نجي في حالي، هادي هنا صبنت وفي العشيه غادي نجي في حالي. طلعت نشرت مع مرت خويا، راه ما درتش معكم نشير، نشرت انا وياها في السطح داكشي اللي كاين صافي. وهودت عاونتها لان البنات عيات وحنايا غير تبارك الله عرفتي 10 ايام ولا مع 12 يوم وهي كتشقى مسكينه، كتنوض مع الفجر كطيب الفطور كتوجد. والله البنات الله يعطيها الصحه، واخا دارها وجهها عندها الحساسيه ودارت هي شي بوماده ودارت ليها في وجهها. نطلبوا الله ودعوه الغريب ان شاء الله، دعيو معاها يتشافى ليها وجهها. واخا دوزات البنات وخرج ليها الدواء وداكشي، وباقي ملي كتعصب كيخرج ليها داكشي في وجهها بحال الحبوب. صافي هنا راه غادي نبدا دايره واحد المكازه عندنا البنات دايرين فيها السله فين كنعوموا، ودايرين فيها البرامل ديال الماء كنعمروهم من البونبه وكيبقاو هنا. صافي راني بديت كنصبن وكنهز وكنحط وعاد غادي نشلل. ما غادي نشلل البنات كيسقيو من عندنا الناس في سبيل الله، كيجيو كياخذوا الماء، غادي غير نشطف عليهم ونخليهم عاد نشللهم حتى يسقيو الناس. وهذيك اللي ورايا تما راه السله فين كيعوموا، والله البنات اللي بحال الحمام. غادي نسالي هذيك كنغسلوا فيها ديما حنا، وحتى الليل دايرين فيها البوله، دايرين فيها القرقاره، دايرين فيها كلشي تبارك الله عليهم. وصافي ما كيمشيو هما لا الحمام لا والو، واخا يتحل حداهم الحمام ما غاديش يمشيو ليه. صافي البنات هنا غادي نصبن انا، وملي غادي نعيا غيجي ولد خويا غادي نعيط ليه غنقول ليه اجي
كمل لي الشاط، لان عييت البنات والله العظيم الا جيت لداري دكداكت. واخا هكاك البنات انا راه ما كيخليونيش نشقى بزاف، والله ما كيخليوني نشقى. مازال اختي الاخرى اللي كبر مني وهادي اللي دابا معايا في الدار هذيك كتشقى. هنا صافي راه صبنا كل شيء وحطيناه فوق الكراسه كيتسقطر، عاد غادي نشلوه. وملي غادي يتشلل البنات والله الا دغيا مع الشمس طلعنا نشرناه. عندها واحد يومين تبارك الله وعندها سطح كبير ما سجلتوش معاكم. وصافي هذا هو. مع شكون هذا اللي كيكلاكسوني في الزنقه عندي البنات، وسمحوا لي لا علاش يديرونجما ولا شي حاجه، راكم عارفين الدرب عندنا عامر. هاد الفيديو راه سجلته في دارنا ومونطيتو عندي في الدار، لان في العشيه جيت جابني ولد خالتي وجيت صافي مع ملك قريه بطلت ليا يومين، والله العظيم الا بطلت ليا يومين. ولكن المهم الاساتذه ما جاوش، واخا كانوا كيمشيو الدراري ما كانوش كيقراو. ايوا الحمد لله خوتي بغاو شدوني قالوا لي جلسي حتى الحد، ولكن صافي شوقت لداري. وكيف قالت هذيك صاحبتي لي من مراكش قالت لي ما توحشتيش مشيشاتك، راه اختي قلتي لي مع من مخلياهم خليتهم مع اختي وتهلاط فيهم. ولكن البنات ملي جيت عرفتي شنو داروا عليا؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. وهذا هو. وشكرا كاع الناس اللي كيسولوا عليا وكيسولوا على المشيشات ديالي وكيسولوا على الوالده ديالي وكيسولوا على هذه. الله يخليكم وشكرا لكم وشكرا للمتابعين ديالي المشاهدين بنات وولاد رجال وعيالات. شكرا لكم بزاف بزاف. واللي ما تفكرتوش واللي ما جبتوش يسمح لي وشكرا لكم. وهذا هو البنات. المهم دابا انا غادي نخلي هادشي هنا، راني داويه انا راني ما وصافي. وهذا هو. واخا البنات جيت دايخه دابا راه كنحس براسي دايخه والله العظيم. هنا صافي راه كمالتهم. مرت خويا قالت لي الله يعطيك الستر كون خليتيهم ليا كل نهار ندير عجوجه 3. قلت لها لا جالسه وهاد الدري ولد خالتي اللي غادي يجيبني ما جابني حتى لشي 4 العشيه حتى ل6 عاد خرجنا من الدار. يعني عندي الوقت وعندي كل شيء، علاش غادي ندير هنا البنات؟ صافي غير كملت خرجت للجرده غادي نجيب الحامض. جنيت شي حامضه، تشوفوا الحامض راه طايح في داك، لان الحامض البنات ناض عاوتاني من جديد. وداك الحامض الاخر شوفوا كي داير الحامض عندهم، كاين الحامض البلدي والحامض الرومي. هذا راه ولد خويا مسكين. جت الحامض وجت النعناع البنات راه اش نقول لكم كي داير. شوفوا كي داير، شفتوه راه ما وريتوش لكم. هاد الحامضه راه عفطت لي عليها مالك وبقيت كنعيرها حامضه بلديه. البلدي كاع محيدين، وداك الحامض البلدي عندهم زوين وحلو حلو. كيقطعوا منه ماشي غير حنا بوحدنا، جيراننا ولاد دار عمي عمامي وداكشي. حيت حدانا شي مره غادي نسجل لكم كل شيء عمامي وداكشي كيفاش فين عايشين. حنا بيناتنا غير الحيوط بحال هنا بحال المدينه، يعني ماشي كل واحد حاط بوحدو، لا حنا كاين الشرجم اللي كيشوف عند بعضياتنا. هذاك الشيء علاش كل شيء اي حاجه عندك خصهم ياخذوا منها. دابا النعناع كيدخلوا للجرده وكيقلعوا. شوفوا الحامض كيفاش دايره البنات، والله العظيم راه وريته معكم. قلت الملك اجي غير سجلين شوفوا الحامض كيفاش. هذا رقدات مرت خويا منه تبارك الله السطوله. وانا جد قلت لها اري ليا جبت واحد الشبكه غادي نرقد منه ونخزنه، حيت كيبقى على العام. الا بغيتوني نشاركو معكم غادي نشاركو معكم. والحامض اللي في الدار راه ماشي هو اللي فيه ديك الصودا وهذا الشيء، راه هذا كيبقى بيو حتى في الماكله ديالو كيبقى زوين. صافي هنايا راني جمعت هاد الحويمضات ومشيت قطعت النعناع راه ما وريتوش معاكم. شوفوا هنا هاد الشيء راه باقي هنايا ما وصلتش ليه، ما درتش ليه السلوم. وراكم عارفين الشجر ديال الحامض كيكون فيه الشوك، ضعقني بداك الشوك ديالو. شوفوا الحامض شحال زوين. هنا البنات صافي غادي نديروا الكوتي. خبزات مرت خويا واحد المسمنات ما نقولش ليكم. صافي هنا كاينه غير الوالده مسكينه طايحه عليها الضيم وداك الشيء. شوفوا هاد المسمنات دارتهم في الفران بالجنجلان وبالزبده. البنات ما شاركتهمش معكم. هنا الوالده راه كتسلم عليكم كتقول لكم شكرا لكم والله يرضي عليكم. والناس اللي متبعين ظاهره كنشكركم والله يحفظكم ورضات عليكم. هنا راه قالت لكم مسكينه لبس عليكم كدايرين. هنا غادي يشوفوا واحد خويا في برا غيبدا يبكي مع توحشه. هبه هنا ناضت خاسره بغات دير الكوتي. مرت خويا قالت لي ما تورينيش. قلت لها لا ما غاديش نوريك. هي مسكينه باقا واقفه تما على الفران. وصافي البنات
درنا الكوتي، شربنا قهيوه. هنايا راه 3 الغلايات، غتقولوا لي علاش؟ واحد انا فيه الحليب مسوس، القهوه مسوسه، ما نشربش الحلو. تما القهوه كحله ديال الوالده ما كتشربش القهوه بالحليب، وتما القهوه حلوه بالحليب. كل واحد وشنو كيدير. 3 الغلايات.